D'abord, je tiens à remercier tout le monde pour ce soir, d'avoir accepté l'invitation. Et j'espère que... Je vais essayer de parler de l'arabe, parce que tout le monde parle français et anglais, donc c'est pour le public aussi. Donc, d'abord, je vais remercier d'abord mes profs parce que c'est grâce à eux que je suis là. Donc je vais me lever pour dire merci beaucoup Monsieur Zitouni, merci beaucoup Monsieur Khalid, merci beaucoup Monsieur Khamis, parce que ça faisait partie aussi de mes principes quand j'ai commencé à faire du théâtre quand j'étais petite avec mes profs bien sûr. Donc les principes تاع لا بيتي ما كناش عارفين حنا هادشي كنا صغار. منين بدينا تياتر إدوكاسيون كنا صغار ما كناش عارفين هاد المسائل. مي افيك لو تياتر تعلمنا هادشي. انا ما غاديش نهضر اليوم لا تيوري ولا جو سي با شي حاجه ما تنعرفهاش، مي بغيت نهضر على شي حاجه اللي تنعرفها، شي حاجه اللي ما بروبر اكسبيريونس ديالتي انا. دونك منين بديت صغيره بدينا تياتر سكولير اي تو، كنا نعاود لكم شي حاجه بسيطه اللي هي منها تعلمت لي برانسيپ تاع السلام تاع لابي. كنا تنسافروا للدول الاوروبيه، حنا باقي صغار 14 15 كنا تنمشيو لاوروبا، وحنا كنا كو دي في، يعني كنا في واحد ليسون تاع لي في، كنا كنمشيو تنشاركوا في دي فيستيفال على برا ايتو. وكانوا معنا كنعقل نوتخ بروميير فواياج كان فرنسا. شكون اللي غادي يكون معنا حنا في لا ليست؟ الناس اللي كانوا معنا لي بارتيسيبون اللي كانوا معنا تنعقل كانت اسرائيل. كنقولوا حنا باقي صغار ما تنعرفوش، كنقولوا اسرائيل غتكون معنا ايتو، ما عرفتش سي با، ما كناش عارفين هادشي. ابخي ملي مشينا فريمون كانت معنا لا تروب اسرائيل، كانوا دي جون بحالنا والله العظيم ما كناش عارفين هاد المسائل كومون سيتي باسي اونتر نو. يعني اسمحوا لي الا جبت هاد السوجي، مي سيتي فري كنا باقي صغار، وكانوا معنا الجروب تاع لي جون دي اسرائيليان كانوا معنا تيلعبوا حتى هما في الفيستيفال، وكانوا وقعوا مسائل ايمانمون يعني سيتي تري توشون. يعني كنا تناكلوا معاهم، نفطروا معاهم، نمشيو نلعبوا معاهم، نجيو يتسناو لو سبيكتاكل ديالنا، نتسناو لو سبيكتاكل ديالهم، تنزلوا تيرحبوا بينا. ملي تنمشي ملي تيعرضوا حتى هما سميتو سيتي لا سا ديكلونشي. يعني شد البسالات ديال لاكير ما تنعرفوش حنا ديك المسائل، ولكن سيتي ا ترافير التياتر كو بدات هاد المسائل ديال السلام، كيفاش نكونوا مصالحين مع الناس الاخرين، مع لي زوطخ ناسيوناليتي. Dès que Anna d'abord j'enseigne du théâtre pour les petits, donc c'est avec eux كنحاول نونسي لهم هاد المسائل، يعني التسامح. يعني ميم لي زيليف ديالي اللي فاش كنت في فرنسا سيتي لا ميم شوز، حتى هما ما كيعرفوش هاد المسائل، ولكن بشويه بشويه تيتعلموا كيفاش التسامح مع الاخر. يعني انا تنشكر هاد الدومين اللي انا فيه لانه علمني بزاف المسائل. سي با باسكو انا جيت ميشونط، ولكن كان بصح يعني كان من ضمن الحوايج اللي عاونونا بزاف. يعني ماشي غير انا بوحدي، تنأكد كاع لي زارتيست جو بونس راه ايزون باسي بار لا. دونك بور بارلي دو لا بي ولا السلام في لو دومين ديال لو تياتر، ضروري الناس اللي في لو دومين ديال التياتر تيعرفوا واحد السيد اللي سميتو اوغوستو بول. يعني هو اللي دار المسرح ديال لوبريمي، الناس المقهورين في البرازيل. يعني هذا السيد معروف بزاف، كان دار هذا التياتر في لي زاني 60 لان كانت البرازيل مقموعه هذاك لا بيريود. دونك شنو قال انا غادي نجيب هذا النوع ديال التياتر بوبولير، يعني غادي نمشيو نخرجوا ونلونسيو دي برانسيپ تاع السلام والتسامح للناس. شنو قال هو؟ ما غاديش نبقى انا سور سين، لان باش تلونسي واحد تعطيه دي برانسيپ بحال هكا، هو كانت بالنسبه لي لا سين والجمهور هذا واحد الحاجز كبير. دونك شنو دار اوغوستو؟ قال غادي نجيب عندي الجمهور ويليو هما ممثلين. دونك سي بور سا كو تسمى سوا تياتر
دو لوبريمي ولا تياتر انفيزيبل. يعني انفيزيبل يعني كنوليو حنا لي زاكتور، حنا اللي تنتفرجوا في الجمهور، يعني ولا الجمهور هو اللي تيشارك. وقعوا لي بزاف المسائل، مشى دي فيلاج في البرازيل، كانت واحد لا شونسون تيديرها في واحد سبيكتاكل تيقول الا عطيت الدم ديالي راني غنساعد بانني نعطي الحريه للبرازيل. هاد السبيكتاكل دار لي ضجه. مشى واحد النهار لواحد القريه قال لهم راه قالوا لي بون فوالا باسكو انت كوميديان دونك ديك لا تروب ديالو لعبات في هذاك الفيلاج. قالوا لي دونك مزيان انت ملي قلتو هاد لي شونسون هادي بسميتو دونك طبقوها. داك الفيلاج فرضوا على لي كوميديان قالوا لهم دونك لو لوندومان حنا هادوك لي زوكيبون خداو لينا الارض ديالنا، دونك غادي نجيبو لكم السلاح باش تقتلوا لينا هذاك السيد اللي خدا لينا الارض. دونك هو كوميديان ارتيست ما عندوش مع السلاح، ما تيعرفش، لقى راسو في واحد الموقف حرج جدا. قال لهم حنا راه دي زارتيست ما تنعرفوش نشدوا السلاح، راه حنا داك السلاح اللي عندنا في السبيكتاكل غير اكسسوار ما تخدامش. قالوا ليه ما هما ما تيفهموش داكشي. قالوا ليه لا راه علاش ديك لا شونسون اللي تتعاود في السبيكتاكل ديالك تتقول خاصنا نعطيو الدم ديالنا، يعني نساكريفو بالارواح ديالنا باش نحرروا الوطن. لقى راسو واحد الموقف خايب جدا. مشى هضر مع لي كوميديان ديالو، هما لو لوندومان قالوا لي راه خاصك تجيب داك السلاح، غنجيبوا لكم سلاح باش تحرروا لنا ديك الارض. لانه تالمون ديك الفيلاج اللي تي توشي بار هذاك السبيكتاكل. يعني باش تشوفوا الاهميه ديال سبيكتاكل كيفاش يقدر اشنو قالوا لي. قال لهم شوفوا حنا اوني كو دي كوميديان، الا بغيتو نعاونكم راه غادي يعني بلاغ ديالنا ممكن نوصل الميساج ديالكم للغوفرنمون اي تو باش نقدر نحل لكم هذا المشكل. اون فوا سالا بون هذاك السيد نتاع القبيله اتفق معاه قال لي سمحوا لي انا ما كنتش كنعرف هاد المسائل، نتوما دي زارتيست اي تو. قال لي صافي هو قرر بانه ما يبقاش داك الحاجز بين لا سين والجمهور. يعني داك حنا دابا حنا هنا وكاين هذا سميتو، هو ما بقاش بغى هذاك سميتو، دونك ولا كيانفيتي الجمهور بانهم يوليو دي كوميديان. فاش كنت في لونيفرسيتي دو باري كنا قرينا على هاد لا تيوري. قال لنا البروف ديالنا راه فوزالي سورتير وديروا هاد دي بتيت سينات سميتو. بون قلت حنا دابا في باري عامره لا سيكوريتي تو، دونك كانت مع البوليس نتاع باري الميري نتاع باري باش يتعاونوا معنا. دونك فكرت انا في البيتيت سينات في المترو، يعني واحد السيد انا افريكان معايا انا عربيه، دونك غتوقع سميتو كيفاش غادي يتعامل الناس اللي في المترو معنا حنايا مع هذيك لا بتيت سين. دونك ولا الجمهور هو ولينا حنا لو وقعت المشكله، يعني حنا مثلنا اوني دي زاكتور، ولكن اللي كانوا معنا في المترو ولاو يتفاعلوا معايا لان هذاك الافريكان بغى عايرني كوم صالحه باش هكا. دونك دخلنا الجمهور ولا هو ممثل معنا، يعني حنا لي زاكتور ولينا تنتفرجوا داك البوبليك اللي خدم معنا. ابخي قلنا لهم حنا راه اوني كو دي زاكتور باش يانفيتيو الجمهور معاهم انهم يعالجوا مشكل او لا دي تروك بحال هكا. دونك فوالا سيتي سا. انا اثرت في هاد لا تيوري تاع اوغوستو باسكو سي تري كوني و سا دوني بوكو دو بروي، يعني في العالم كله انه ولا معروف بهذا لو تياتر هذا. دونك سيتي جوست بور فو دير باش نشرحوا بان يعني بالمسرح او الفن راه شوفوا راه بغينا او لا ما بغيناش، يعني العالم لي غوفرنمون ولا تو راه اباء من اباء شاء من شاء ولا سميتو راه لا كولتور انا راه كتساهم بزاف في نشر السلام، يعني بلا يعني بغاو ولا كرهوا راه كان لا كولتور واحد الطرف كبير انها اللي كتنشر السلام التسامح كاع القيم الزوينه اللي عندنا هنا في يعني او نيفو ايمانمون، يعني في الانسانيه. جيسبر نكون درت واحد الملخص شويه اذا طولت عليكم. شكرا.